السلام عليكم واهلا بيكم. معاكم اسامه رستم. جايب لك اداه بسيطه وخفيفه جدا تقدر تحمل بيها اي فيديو بدون علامه مائيه، وكمان بيحمل الفيديو بسرعه جدا وبجوده عاليه. هي عباره عن اداه بسيطه جدا بتدفع على تطبيق الشورت كات، وبكل بساطه بتستخدمها في اي فيديو. الاداه اسمها YAS او يس داونلود، وطبعا ليها تحديث دائم. يعني الاداه دي دلوقتي فيرجن 7 في الفيديو اللي احنا بنتكلم فيه. بعد كده ممكن تلاقي يحصل تحديث للاداه، وساعتها هيجيلك اشعار يقولك حدث الاداه. هسيب لك رابط الأداة موجود تحت في الديسكريبشن. أول ما تفتح معاك الأداة بالشكل ده تضغط على جيت شورت كات لينك، هينزلك لتحت. تضغط على الذهاب لصفحة الشورت كات، ومنها هو هيحولك تضغط على انستول ناو، وهتلاقي مكتوب تحتيها ان دي اخر نسخة موجودة. هو على طول بيحولك على تطبيق الشورت كات، وتضغط على سيت اب شورت كات، بعد تضغط على نيكست، تضغط على اد شورت كات. طبعا زي ما انت شايف هو طلع لي رسالة بيقول لي ان الأداة عندك وحابب ان انت تعمل لها تبديل او ازالة. كده زي ما انت شايف احنا دخلنا على تطبيق مثلا التيك توك. عشان تستخدم الأداة بكل بساطة بتعمل شير، بتروح للآخر وتضغط على مور. بعد كده بيطلع لك الصفحة العادية، بتنزل تحت هتلاقي مكتوب YAS داونلود. بمجرد ما اضغط عليه زي ما انت شايف الأداة ابتدت تشتغل معايا فوق. الفيديو نزل عندي فيه الصور وانتهى من التحميل. وزي ما انت شايف دخلت على الصور لقيت الفيديو نزل بجودة عالية وكمان بدون علامة مائية. ايه العلامة المائية؟ ان هو بيكتب لك اسم الشخص اللي مشاهر الفيديو. تعالى كمان نروح للانستجرام ونجرب الموضوع. لو ضغطت علامة المشاركة اللي في الجنب، بعد كده ضغطت على مشاركة، هيطلع لك نفس الموضوع. تنزل تحت هتلاقي مكتوب الأداة يس داونلود أو YAS داونلود، تضغط عليها. بعد كده هيطلع لك بعض الاختيارات. طبعا عشان انت أول مرة هتنزل الأداة هيطلع لك يقول لك ان انت تعمل allow او تعمل سماح للتطبيق انه يحمل الفيديو. اضغط على allow او اختيار اصرح دائما عشان الاداة تنزل لك الفيديو. زي ما انت شايف طلعت لي دلوقتي اهي. هضغط على التصريح دائما، بس كده زي ما انت شايف الفيديو نزل في الصور او الفيديوهات. وبرضو لو رحت على الفيسبوك وحبيت ان انت تعمل تحميل بكل بساطة برضو اضغط على شير، بعد كده اضغط على المزيد وبرضو هيطلع لك نفس الصفحة. بتنزل تحت على YAS داونلود على الأداة وتضغط عليها. بعد كده هيظهر لك نفس الإعلان وتضغط على allow. لو طلعت لك تاني اضغط على allow. الموضوع ده بيتعمل في الأول وتنتظر لحد ما يتحمل الفيديو. بس كده أداة سريعة وخفيفة. ما تنساش اللايك والسبسكرايب واذكرني بالدعاء لو أفدتك. شكرا ليكم واشوفكم على خير. كان معكم أسامة رستم. سلام عليكم.